الرحمن الرحيم. إذا دائما مع تصحيح سلسلة تمارين درس دوران جسم الصلب غير قابل للتشويه حول محور ثابت. وصلنا الآن للتمرين 19 من السلسلة الماضية، كتقول: نسجل حركة نقطة M من حامل ذات S ثبت بطرف مسطرة موازية على مستوى المنظرة الأفقية، وثبت طرفها الثاني بساق ثابت دلتا المار من النقطة O المنتمية لمستوى الحركة. فنحصل على التسجيل التالي: الشكل 2. إذا هو هذا اللي عندنا هنا. أولا، حدد طبيعة حركة النقطة M. أولا، تحديد طبيعة حركة النقطة M. إذا أولا طبيعة الحركة كيخصنا نحددو طبيعة المسار، ومن بعد كنشوفو السرعة. يعني طبيعة المسار واش كنقولو واش حركة مستقيمية ولا دائرية ولا منحنية، وأيضا السرعة كنشوف واش ثابتة يعني تكون الحركة منتظمة ولا غير ثابتة يعني تكون الحركة غير منتظمة. إذا أول حاجة كيبان بأن المسار غير مستقيم، إلا خديت الخط اللي كيجمع هاد المواضع اللي مرسوم منهم النقطة M، غنلقى بأن المسار كيبان بدا في البداية بأنه غير مستقيم. إذا هنا الحركة إما تكون منحنية أو لا تقدر تكون كحالة خاصة دائرية. باش نشوف بها واش هي دائرية شنو كندير؟ كنقارن المسافة بينها ما بين هاد المواضع هادي. نعبر المسافة OM0، ونعبر المسافة OM1، مسافة OM2، OM3، OM4، OM5، وOM6. إلا لقيت هاد المسافات هادو متساويين كيعني بأن هاد المسار هذا هو قوس من دائرة، وبالتالي الحركة تكون دائرية. إلا لقيت بأن هاد المسافات، هاد المسافة اللي كتبع بها النقط ME على أو غير ثابتة، كنقول بأن المسار غير دائري، وبالتالي كنقول بأن الحركة منحنية بصفة عامة. إذا هنا إلا خدينا المسطرة ديالنا وقسنا هاد المسافات هادي، كنلقاو هنا 30، هنا أيضا 30، هنا 30، هنا 30، هنا 30، هنا 30. القيمة هادي أيضا هنا هي هادي. إذا هاد المسافات هادي متقايسة، إذا المسار دائري. بقى الآن الشق الثاني هو السرعة واش ثابتة ولا لا. كي غنديرو كنشوفو هاد المسافات هادي اللي قطعتها النقطة المتحركة خلال المدة طو. إلا كانت المسافات هذه متساوية كان بأن الجسم كان يتحرك بسرعة ثابتة، وبالتالي الحركة ديالو فهي منتظمة. إلا كانت المسافات هذه القيمة ديالها كتغير، مرة كتكون صغيرة من بعد كتكبر، كتزيد تكبر مرة تصغر، كنقول بأنها غير منتظمة. إذا هنا كيبان إلا قسنا هاد المسافات هذه، نقومو بقياس هاد المسافات هادو وغادي نقارنوهم. إذا كنلقاوهم متساويين، نلقاوهم بأنهم متساويين، هذا كيعني بأنه الجسم كان السرعة ديالو كي كانت ثابتة، وبالتالي الحركة تكون منتظمة. إذا غنبداو إذا بقياس المسافات OME، يعني OM0، OM1، OM2، OM3، OM4، OM5. هاد المسافات هادو نجد أنها كدايرة متقايسة. إذا مسار النقطة M دائري. هذا الشق الأول. ثاني حاجة الآن شنو غنقيسو؟ غنقيسو المسافات هادو اللي كيقطعو من الجسم المتحرك خلال نفس المدة الزمنية طو. وبقياس المسافات M0 M1، وM1 M2، وM2 M3، وM3 M4، وM4 M5، وM5 M6 المقطوعة خلال نفس المدة الزمنية طو. نجد أنها ثابتة ولا متساوية. إذا
سرعة النقطة ام ثابتة. سرعة النقطة ام ثابتة. إذا المسار دائري والسرعة ثابتة كنقول بأن الحركة دائرية منتظمة. إذا حركة النقطة ام دائرية منتظمة. حركة النقطة ام دائرية منتظمة. السؤال الثاني، مثل متجهتي السرعة V2 و V4 للنقطة M عند الموضعين M2 و M4 بالسلم 1 سنتيم كيمثل 0.25 متر بار سكوند. إذا ثانيا تمثيل متجهتي السرعتين V2 و V4 باستعمال السلم 1 سنتيمتر يكافئ 0.25 متر 0.25 متر سكوند موان. بالنسبة للتمثيل ديال متجهات السرعة اللحظية سبقنا شفناها في التمرين السابق. قد باش نمثلو متجهات السرعة اللحظية كيخصنا نحترمو الميزات ديال متجهات السرعة اللحظية ونكونو قبل عارفينهم باش نطبقوهم. قلنا الأصل هو موديل متحرك، الأصل المتجهة هو موديل متحرك في اللحظة اللي باغي نمثلو فيها السرعة. الاتجاه مماس للمسار ديال المتحرك في اللحظة اللي باغي نمثلو فيها متجهات السرعة. المنحى دائما هو منحى الحركة، والمنظم هو كيمثل القيمة ديال السرعة، وكان الطول ديال المتجه كنتحكمو فيه من خلال السلم. من أولا باش نمثلو المتجهة كيخصنا نحسبو لها القيمة ديال السرعة، لأن باش نحتاجو الطول ديال السلم كيعطيني كيخصني القيمة ديال السرعة. إذا هنا حساب V2. إذا هنا عندي تشتغل من طريقة التأطير. إذا مع V2 كتساوي، إذا نعلمو أن V2 اش كتساوي؟ قلنا المسافة من النقطة اللي قبل والموضع اللي من بعد. إذا النقطة اللي قبل هي إذا باغي السرعة من هنا، الموضع اللي قبل هو M1 واللي من بعد هو M3. إذا الطول ديال القوس M1 M3 على جوج طول. إذا جينا إذا مشينا لهنا منقيسوش مباشرة من M1 ل M3، نقيسو باش يكون نقيسو من M1 ل M2 ومن M2 ل M3 غنلقاوها 2 سنتيمتر. إذا من خلال الشكل لدينا طول القوس M1 M3 هو 2 سنتيم، وبما أن السلم المستعمل هذا التمثيل اللي عندنا هنا السلم 1 على 2 هو 1 على 2، فإن القيمة الحقيقية لطول القوس M1 M3 فإن هي M1 M3 كتساوي لنا. إذا كان كنديرو في السلم بلا تبقى كما قلت لكم بلا تبقى تحمق راسك مع السلم، القيمة اللي كتعبرها على الورقة قسمها على قيمة السلم، القيمة اللي كتعبرها تقيسها على الورقة قسمها على قيمة السلم غتلقى القيمة الحقيقية. حنا لقينا 2 سنتيم في العبار غادي نقسموها على قيمة السلم اللي هي 1 على 2، غتجينا هي 2 في 2 هي 4 سنتيمتر. إذا V2 غتصبح هي 4 10 ناقص 2 على 2 طول. إذا الطول هي 40، إذا 2 في 40 هي 40 ملي سكوند هي 40 10 ناقص 3. إذا يتم اختزال ديال هادي مع هادي وهادي غتبقى لنا هي 1 على 2، إذا هي 0.5 متر سكوند موان زيرو. الآن حساب V4. إذا هنا معنى لا يعني نكرر العملية لأن استنتجنا بأن طبيعة الحركة ديال النقطة M هي حركة منتظمة. إذا الحركة المنتظمة كتكون السرعة ديالها ثابتة في جميع مراحل الحركة. بالعكس هنا بما أن حركة M منتظمة
فإن في 4 كتساوي في 2 كتساوي 0.5 متر سكوند موان زان. الآن التمثيل، غنحاولو تمثيل في 2 و في 4 كمتجهات. غنديرو هنا انظر الشكل. دابا دائما نعاود رسم الشكل غنمثل تما اختي ديالها. هنا هي هادي. غنمشيو فاش بان الاصل المنتج غيكون هنا. شنو كنديرو؟ كنرسمو المماس للمسار في هاد النقطة هادي. غنرسم المماس للمسار في هاد النقطة. قبل باش نرسم المماس كنحاول نصوب المسار باش يبان المماس. هذا هو المسار. إذا شفتوه جدا مشترك بين مسار النقطة المتحركة هو مجموع المواضع المتتالية التي يمر منها المتحرك خلال حركته. الآن غادي نحاول نرسم هنا المسار. المماس هو هذا. هو هذا المماس. إذا فوق هذا المماس وانطلاقا من نقطة M2 غادي نرسم واحد السهم. إذا عندي جوج احتمالات، يا إما نرسمو نحو الأعلى أو نحو الأسفل. اللي كيحدد ليه هو منحى الحركة. المنحى المتجهة في خصها تكون في منحى الحركة. إذا غتكون نحو الأعلى. الطول ديال السهم هنا على حسب السلم عندنا القيمة هي 0.5 وهما قالوا يكون 0.25 كيمثل بواحد سنتيم. إذا 0.5 غتكون فيها 2 سنتيم. غادي نمثلها هنا. هذه المتجهة في 2. الآن باش نمثلو المتجهة في 5 ولا في 4 غنجيو هاد النقطة M4 ها هي هنا. وغادي نرسمو المماس للمسار الحركة. هذا هو المماس. هذا هو المماس. فوقو غادي نرسم السهم. إذا انطلاقا من هاد النقطة هادي وفوق هاد المماس غادي نرسم واحد السهم. المنحى ديالو في منحى الحركة يعني غيكون نحو الأعلى والطول ديالو غيكون هو 2 سنتيمتر. غنجي لهنا هكا. هذه هي في 4. الآن مثلنا متجهات السرعتين في 2 و في 4. ناخذ بالنسبة لتمثيل متجهات السرعة الهادية راه بسيط فقط. اختار المميزات. الأصل هو موديل متحرك. الاتجاه هو المماس للمسار. المنحى هو منحى الحركة. والمنظم هو قيمة السرعة. على حسب السلم كتشوف الطول ديال السهم باش غتمثل المتجهة في 3. حدد السرعة الزاوية أوميغا لحركة النقطة M بطريقتين مختلفتين. للتحديد ثالثا تحديد السرعة الزاوية أوميغا بطريقتين مختلفتين. إذا هذه النقطة M هي نقطة من الجسم تصرف في دوران حول محور ثابت. هذه النقطة M عارفين السرعة الخطية ديالها في وأيضا عارفين المسافة اللي كتعدي على محور الدوران. إذا بكل سهولة نقدرو نحددو السرعة الزاوية ديالها. وإلا عرفنا السرعة الزاوية ديال نقطة واحدة من الجسم هذيك راه هي نفسها السرعة الزاوية ديال الجسم كامل وديال أي نقطة من هذا الجسم هذا. هذا شفناها في الدرس بأن السرعة الزاوية ديال الجسم كتساوي السرعة الزاوية ديال جميع النقط
ديالو. إذا هاد النقطة ام لأن هنا عارفين السرعة الخطية ديالها حسبناها هي 0.5 متر بار سكوند، وعارفين شحال المسافة باش كتبان لها محور الدوران. النقطة أو اللي كانت عندي هنا عارفين شحال بعيد على محور الدوران أو. إذا نقدروا نحددوا القيمة ديال أوميغا بالطريقة الأولى، هو العلاقة ديال كتساوي ار في أوميغا. لأن نعلم أن السرعة الزاوية اللي طلبوا ليها ديال الجسم ولا ديال هذه السرعة الزاوية أوميغا لحركة نقطة مباشرة. نعلم أن مباشرة نجاوب أن طبيعي السرعة الزاوية ديال النقطة ماشي ديال الجسم باش عاد نكتب التعليل. نعلم أن في كتساوي لنا ار أوميغا، يعني أوميغا كتساوي لنا في على ار. قلنا هاد ار هادي اللي عندنا هنا ماشي الشعاع ديال شي حاجة من هاديك، هو في الواقع الشعاع ديال المسار ديال النقطة ديال الجسم، ولكن هي كتمثل المسافة اللي كتبعد بها ديك النقطة على محور الدوران. إذا في حسبناها هي 0.5 متر بار سكوند. ار غادي نقيسو هاد المسافة هادي اللي عندنا هنا، إذا هي 5.5 سنتيم. إذا هنا هاد المسافة هادي نحدد ار بعدا. لدينا في تساوي 0.5 متر سكوند موازان، ومن خلال الشكل نجد هنا ار غنعبرو على القوانين 5.5 سنتيم. المهم نتوما القيمة اللي لقيتوها مكيهمناش، المهم كتعلموا على طريقة العمل. إذا كان عندك التسجيل غادي تخدم عليه داك القيم كتقدر تختار. إذا غنعبرو هاد المسافة هادي من أو لعند ام صفر ولا من أو لام واحد، نعبرو هاد المسافة هادي ومن بعد نقسموها على قيمة السلم، غنلقاو هي 11 سنتيمتر. إذا أوميغا كتساوي لنا 0.5 على 11 10 ناقص 2. هاد التطبيق العددي هي 4.5. الأوميغا هي 4.5 غاديون سكوند موازان. هذه الطريقة الأولى. الآن الطريقة الثانية. بالنسبة للطريقة الثانية غنعتمدو على التسجيل، إذا من خلال التسجيل نقوم بحساب أوميغا، وذلك باستعمال العلاقة الأوميغا هي دلتا تيتا على دلتا تي. إذا ناخدو واحد الزاوية وغادي نشوفو وقت المحسوب. إذا ناخدو الزاوية مثلا من أو ام صفر حتى أو ام 5 ولا شي حاجة. ناخدو مثلا غير عند أو ام 2 هاد. هاد الجسم ضرب هاد الزاوية هادي شحال مدة الساق؟ إذا مشى من هنا لهنا فواحد في طو، ومشى من هنا لهنا في طو. إذا دلتا تيتا إذا عند انتقال الجسم من النقطة ام من الموضع ام صفر إلى الموضع ام 2 تكون دلتا تيتا. دابا شنو غديرو؟ غتقيسو هاد الزاوية هادي، غادي تلقاوها بالدرجة. من بعد غتقولوا لي عندنا السلم، غنقول لكم بأن الزاوية ما كتأثرش بالسلم. الزاوية هاد السلم هذا كيهم فقط المسافات، بالنسبة للزوايا ما عنده حتى شي دخل بهم. من داك القيمة اللي غتلقاها شنو غدير بها؟ غتضربها في البيو تقسمها على 180 باش تحولها للراديو باش من بعد نخدمو بها مباشرة. إذا عندنا دلتا تيتا
هي 20 درجة. إذا صادوا بنا هذه القيمة هذه عطونا لقينا 20 درجة، و أي دلتا تيتا كتساوي لنا 20 في بي على 180. نرجع هي في بي على 90. و دلتا تي، إذا المدة دلتا تي شحال هي؟ قلنا هي جوج طو باش يمشي الجسم من ام صفر ام جوج، السرقات المدة كتساوي جوج طو. إذا هي 80 ملي سكوند. إذا أوميغا شحال تساوي لنا؟ غتساوي لنا دلتا تيتا هي بي على 90 مقسومة على دلتا تي اللي هي 80 10 أس ناقص 3. كتلقاو بنا أوميغا كتساوي لنا 4.5 من 4.4 غاديون سكوند موان زان. غتقول لي كاين اختلاف عادي، لأن هذه جبناها بالحساب وهذه جبناها من خلال تجربة، من خلال القياس، وضروري من خلال الأعمال التجريبية. يعني فاش كنقيسو القيم بيدينا كنلقاو واحد النسبة ديال الارتياب اللي هذه متعلقة بطبيعة الحال بالظروف ديال التجربة والمسطرة باش كتعبر نتا والدقة القياس ديالك. إذا هذا ماشي اختلاف كبير، وهذا أمر عادي. علاش؟ لأنه دائما القيم اللي كنجيبوها تجريبيا كتكون مصحوبة بواحد الارتياب نسبي. السؤال من بعد رابعا، قد أكتب المعادلة الزمنية لحركة نقطة M بدلالة الأفصول الزاوي تيتا تي. رابعا، إذن كتابة المعادلة الزمنية تيتا كتساوي لنا اف دو تي باعتبار لحظة مرور المتحرك ام من الموضع ام صفر اصلا للصواريخ. اذا هذه غادي تكون مهمة بزاف. اذا اصل الصواريخ فين كاين؟ في النقطة ام صفر. اذا هنا عندي تي كتساوي صفر، و باختيار المستقيم المار من النقطة او و ام واحد. اذا من النقطة هذا المستقيم هذا اصلا للافاصيل الزاويه. اذا هنا تيتا كتساوي صفر، هذا هو الاتجاه المرجعي. مزيان. لا نبداو الحركه ديال النقطه كي دايره، هي حركه دائريه منتظمه. اذا المعادله الزمنيه هنا غتكون معادله من الدرجه الاولى. غنكتبها هنا بما ان حركه ام دائريه منتظمه فان معادلتها الزمنيه تكتب كالتالي: تيتا دو تي كتساوي لنا شنو قلنا؟ أوميغا مضروبة في تي زائد تيتا زيرو. بالنسبة لأوميغا حددناها، دابا لدينا أوميغا كتساوي 4 فاصلة، كناخدو القيمة جبناها بالحساب 4.5 غاديون سكوند موان زان. و بقاتنا أوميغا صفر، بقاتنا تيتا صفر، عفوا بقاتنا تيتا صفر من خلال الشكل نجد تيتا صفر شنو هي؟ هي تيتا ديال من فيها لنا تا كيساوي صفر. إذا تيتا صفر هي الأفصول الزاوي ديال الموديل اللي كيكون تا فيه كتساوي صفر. إذا هي تيتا صفر هي أفصول الزاوي ديال النقطة ام صفر، تيتا ديال النقطة ام صفر. وتيتا ديال النقطة ام صفر شحال هي؟ غادي نشوفو. إذا هي الزاوية بين الاتجاه المرجعي، الاتجاه المرجعي هو هذا. إذا أولا نعتبر هذا هو المنحى الموجب. شنو كيبان لكم؟ الأفصول الزاوية النقطة ام صفر كيكون أولا سالب، وثانيا شنو هو القيمة د هاد الزاوية هادي. نعبرو هاد الزاوية هادي الأفصول الزاوية، القيمة الأفصول الزاوية ديال النقطة ام صفر اللي هي أصل الصواريخ. هاد الزاوية هادي سالبة، علاش؟ لأنها جات في المنحى السالب، لأن اختارنا المنحى الموجب هو المنحى ديال الحركة. وثاني حاجة القيمة ديالها هي القيمة ديال الزاوية. إذا القيمة ديال الزاوية هي 10 درجات، إذا هي 10 بي على 180. نختزلو هنا هادي غتبقى لنا هي ناقص بي
على 18. غنشوف القيمة ديالها شحال تقريبا بالراديان. 3.14 على 18 إذن هي 1.7 ناقص 1.7 غاديون. إذا تيتا دو تي كتساوي لنا 4.5. إذا هاد أوميغا نعوضو بالقيمة ديالها 4.5 في تي ناقص 1.7 غاديون. هاد القيمة هادي ما كنقدرش بينها مضبوطة. بي على 18 ما تعطيناش 1.7 كنضرب 0.17. تأكدو من هاد القيمة هادي علاش؟ لأن بي هي 3.14. إذا 3.14 على 18 في البداية غتجينا 0 وعاد غتجينا 31. 31 على 18 هي 1. 18 من 31 تبقى هي 13. هي 34 على 18 غتجينا هي 7. هي 70 و 54 هي هاديك 0.17. عندنا هنا 0.17 هاد الأمور ديال التطبيق العددي راه بسيطة ما غتكونش فيها مشكل لأن غتكون الآلة الحاسبة ديالكم. الأساسي ديالنا هو التعلم والطريقة العامة. الآن كان المعادلة الزمنية. هنا كان المعادلة الزمنية عندنا الشكل ديالها. فأوميغا حنا كنا حسبناها حتى لو كان مكناش حسبوها من جديد. وتيتا زيرو خصني نمثل بأن هي تيتا ديال البلاصة اللي كيكون فيها تي كتساوي صفر. يعني التيتا ديال الموضع اللي كنعتبرو فيه تي كتساوي صفر. وبالتالي كنشوفو المعطيات ديالنا كيما قلت داك المعطيات اللي كيعطوني كنجي كنحددهم. فين كاينه تي كتساوي صفر، فين كاينه تيتا كتساوي صفر. ومن بعد كنشوف داك البلاصة اللي فيها تي كتساوي صفر شحال الأفصول الزاوي ديالها وكنحولو لها عن الراديان. الآن السؤال الآخر على ما كنظن 5 قال كيستنتج المعادلة الزمنية حركة نقطة ام بدلالة الأفصول المنحنى اس دو تي. هذه فهمناها عليها في الدرس. هذه هي الطريقة اللي درناها في الدرس. في الدرس وجدنا عطينا التعبير ديال المعادلة الزمنية بدلالة تيتا ومن بعد استنتجنا التعبير ديال المعادلة الزمنية ديال بدلالة الأفصول المنحنى اس من خلال العلاقة اللي كتعطي الأفصول المنحنى بالأفصول الزاوي. خامسا المعادلة الزمنية بدلالة الأفصول المنحنى. نعلم أن اس يساوي ار تيتا. إذا اس دو تي غتساوي ار تيتا دو تي. هذه المعادلة الزمنية راه يعني تيتا دو تي اللي كتعني معادلة زمنية. التعبير ديال تيتا ديال الزمن. إذا ار شحال هو القلنا؟ كنا لقيناه هو 11 سنتيم. وبما أن ار كتساوي 11 سنتيمتر فإن اس دو تي غتساوي لنا 11 فاش ناقص جوج عامل ديال هادشي كامل 4.5 تي ناقص 0.17. غاديون ماشي ضروري نديرها. غتجينا هنا نديرو تطبيق النشر ديال هاد العملية هادي. إذا 0.11 في 4.5 هذه هي 0.5 تي ناقص هذه في هذه. إذا جوج
باقي جوج. غادي غتكون هنا بالميطا وغادي هنا بالراديو.